يا غريب الدار والدار تنخاك، اسمع كلامي واحفظ وصاياتي، ما دامت له زيت وذياب دنياك، واللي من بعدهم راحوا شتات. انت الذي طرفت عينك بيناك، وما قدر الله على المخلوق ياتي. يا ما ضاع بين الربوح اشرواك، راجبا راسه عن شور الثبات. لعلك اليوم ترضى بما جاك، وتعدل من حمولك المايلات. يا غريب الدار والدار تنفاك، اسمع كلامي واحفظ وصاتي، ما دامت لبو زيت وذياب دنياك، واللي من بعدهم راحوا شتاتي. انت الذي طرفت عينك بيمناك، وما قدر الله على المخلوق ياتي. يا ما ضاع بين الربوح شرواك، راجبا راسه عن شور الثبات. لعلك اليوم ترضى بما جاك، وتعدل من حمولك المايلات. علامك يا حمود، ايه قاعد هان الحال؟ مهموم يا شايلة، هموم الدنيا كلها راكبة فوق صدري. ريت همك لقلبي. عليش مهموم؟ حنيت لديرتك وهلك يا بعد عين. وجودك معي نساني هلي ونساني ديرتي، لكن أنا كل همي من الشيخ سحفان. علامه الشيخ سحفان؟ ما يمضي يوم من غير ما يهيني ويجرح كرامتي قدام الناس. الحق عليك يا بعد عيني، انت اللي طمعته بيك وخليته يستصغرك بعينه. شلون يا شعيلة؟ انا وش اخطيت بحق سحفان؟ لو اعتزيت بهلك وعشيرتك كان عزك وعرف مقامك. صدقني يا حمود، ما في مرة بالدنيا تستاهل انك تطلع من جلدك لعيونها. هذا اللي صار، الندم ما عاد يفيد. صار اللي صار، يا ريتك خذيت منه عبرة تفيدك. وإن كان ظل عندك بقية كرامة، ودك بعد تحط تاليها تحت نعال سعفان. وش تعني بهالكلام يا شعيلة؟
الفرسان اللي وده سعفان يعطيك اياهم حتى تحارب بيهم. مين ودك تحارب؟ تحارب اهلك وعشيرتك؟ يا حيف عليك يا حمود، والله ما تصغر بعين سعفان وبس، ودك تصغر بعين كل قبائل العرب، حتى بعيني انا ودك تصغر. وش اساوي بحالي؟ عز الله لو رجعت لديرتي غير يطردوني منها طرد الكلاب. انا ما انصحك ترجع لديرتك. العد بيش تنصحيني؟ نرحل انا وانت من هان بالحال. نرحل؟ وين نروح؟ ارض الله واسعه، نعيش بمكان ما حدا يعرفنا به. ودش ايانا نعرى ونجوع ونعيش في قرى طول حياتنا؟ يكفي ان نعيش بكرامتنا يا حمود. الله يجعل عايشك يا ضياء. السلام عليكم. عليك السلام. عليك السلام. رحت لك للبيت ما لقيتك، قالوا انك طلعت تفضى حوالي العرب. خير يا شيخ حمود؟ خير ان شاء الله. ودي اياك يا شيخ صحفان ترخص لي اسافر. الوين ودك تسافر؟ ودك تنكس يم حرك؟ لا، ودي اروح يم ديرة الشيخ فليحان، لي صديق ودي اروح ازوره واتطمن عليه. تريد تنهزم يا حمود؟ لا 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 يا ابو نهاش، انا ودي القى خير منك معذب، ودي اغيب لي شهر زمان وارجع. زين يا حمود. تسافر من حالك، إشعالة ما تاخذها معك، علامك. معجبك كلامي؟ كلامك على عيني وراسي، بس يا طويل العمر شلون اسافر واترك حرمتي هان من حالها؟ لا تخاف عليها، امرتك عرضنا وشرفنا، تظل هان بمان حتى ترجع بالسلامة. السالفة يا طويل العمر. وش السالفة؟ السالفة تريد تاخذ امرتك وتنهزم، ودك تخلف بوعدك معي مثل ابوك ما خلف بوعده. وعد ايش؟ نسيت؟ نسيت انك ودك تجيب لي راس ماجد على طبق من ذهب؟ تحارب اهلك وعشيرتك؟ يا حيف عليك يا حمود، والله ما تصغر بعين سعفان وبس، ودك تصغر بعين كل قبائل العرب، حتى بعيني انا ودك تصغر. هاي يا حمود، وين شردة افكارك؟ ولا عدلت عن رايك؟ لا ما عدلت يا طويل العمر، لكن الايام تمر بساع وانا للحين انتظر الوعد. ودك تصبر لعاد حتى الله ياتي بالفرج، وعساه انه يكون قريب. زين، نسلم عليك. أضياء. أيوة يا عمي. اسمع، تراقبوا لي حمود بالليل وبالنهار، لا تخلوه يغيب عنكم خطوة واحدة. تامر يا عمي. الليلة يا ابو عليلة عل الوضاح كل ليلة، الليلة يا ابو عليلة عل الوضاح كل ليلة. عوافي يمه. هلا هلا يمه. هلا. وضاح نايم ولا قاعد؟ تو نام يمه، نوم العافية والهنا يا رب. سبحان الله، قديش وليدك يشبهك، حتى يشبهك بطباعك. شلون يمه؟ يوم كنت بعمره ما كنت تنام حتى غني لك، وضح مثلك ما ينام حتى غني لك. وانت علاش ما عدر روحك بيه؟ اعطيه لامه هي بتغني له وتنومه. لا هي امه، انا كنت مصدقه عيش حتى اشوف عيالك، وضح حست وانا ودي ربي، جيبوا لكم ولد ثاني وانتوا ربوه.
يمه ها احكي لي صدق، ما انت تحبيها اكثر انا ولا ولدي؟ انت عين وضح الثانيه، لكن ما اغلى من الولد الا ولد الولد. الله يديمش فوق راسنا يمه ويطول عمرك. يمه رجعت نوف من العين؟ هريها ترفع برواق يمه. عوافي يا نوف. تعافى يا عيون نوف، وين كاين؟ كنت اتقهوى عند ابوك. شلون حال اليوم؟ عسى صار احسن. لا ان شاء الله احسن. وامي شلون حالها؟ امك على حطت ايدك حين تشوفني مقبل من بعيد تنهزم من وجهي حتى ما تحكي معي. معلش يا ابو وضع، ودنا نتحملها لابد ما يجي يوم وتصير تحبك. بسيطه يا نوف، لعيونك ولعيون ابوك لو طحنت الملح على ظهري ودي اتحملها. حياك الله يا طيب الاصل. اقول يا موضح، ودي تحضري لي مونه لشهر كامل. مونه لشهر كامل ليه؟ اريد ارحل انا والرعيان ونلحق الربيع مع الحلال. ترحلوا وتتركنا هان لحالنا يا بوضح؟ شلون لحالكم؟ هاي امي معك وهلش جنبك والناس حولك وحولك. وانا وش لي بيهم كلهم؟ انا ووضح ودنا نظل معك وين ما تروح. بوجودك فوق راسنا حنا بغينا عن كل الناس. ولا نصبر على فراقك ونوف، بس العيشة بالبرية صعبة عليكم. الله يهداك، عيشة البرية أهنا من العيشة بالعرب. هناك نتفضى ونشم الهواء ونشوفك كل حين. مثل ما تريدك، حضري حالك وباكر نسوق الحلال ونمشي على بركة الله. جهزت الزاد يا نوف؟ الرعيان بعدهم ما افطروا. الحين يجهز. وضح نايم ولا صاحي؟ لا بالله صاحي، اجيب لك اياه؟ لا ماني فضيل والحين. بس ديري بالك عليه، لا تخليه يزحف يا مشوك. الله يا بوضاح، عافاك الله يا نواف. سقيتوا الحلال؟ اي بالله سقيناه، وهذا هو يرعى بالشعيب. يعطيكم العافية. كم كلب معنا يا نواف؟ كلبين يا طويل العمر. أظن ما يكفوا، لو جبنا معنا 4 كلاب كان أحسن. لا بالله يكفن، كل كلب من اللي معنا يسوين 4. ماشي الحال، بس لا تنسوا تطعموهن. الحق يا مالك وضح، انحرق بالنار. وضح وضح، الحقوني يا هلا النخوة يا النشام، الحقوني. وضح ام ماجد، وضح اصحي يا خالتي. ام ماجد، ام ماجد اصحي من نومك يا خالتي، اصحي اصحي. وضح وضح وضح. لا تخافي يا خالتي لا تخافي، تعالي اقعدي لا تخافي. وكاد كنت تحلمي، اقعدي. شفت وضح يزحف قدام البيت وغفلة نزل عليه نسرة من السماء، خذه وطار بيه. عودة قد
لكن تركض وراهم وانا صيح. ظليت اركض وراهم حتى غابوا عن نظري وما عاد شفتهم. عسى خير يا خالتي عسى خير. خايفه يكون وضاح وجعان، خايفه يا نوره مع قلب شرب الظل. اذا شفت وضاح بخير ومتعافي غير اذبح له بعير وافرق لحمه على الفقر والمساكين. نعم تو غفي والقلب عليه، عيونه نشفن هو يبكي من الوجع. لا حول ولا قوة إلا بالله، نصيبه. بدي ألف قماشة على أجره. إياك يا نوف، الحرق ما يلفه بقماشة، الحمو يطلع عن عظمه. العادة تركها هيك للهوى؟ أحسن، الهوى يخلي اللحم المحروق ينشف. يا ريت يا ماجد نرجع للعرب. باكر أنت ووضاح ترجعوا للعرب. وانت ما تنكس معنا؟ ما اقدر اخلي الرعيان وحدهم مع الحلال وانكس معكم. يا ريت يا ماجد نرجع كلنا للعرب. حرقة تجر وضاح فالشين علينا. فالشين علينا؟ ليه يا نوف؟ هو اليوم وصلنا الهان وحرقة تجر، وهذه ما تبشر بالخير. لا تفوري يا نوف، الحق علينا، احنا اللي تركنا الولد يزحف من النار. خلك يا ربي لطفك. باشر ترجع للعرب، وش قلتي؟ لا نظل معك. لا عاد ارسل واحد من الرعيان للعرب يجيب دول الحرق من عند ابو كايت. نوف القى البرود وراك. طولت علينا بغيبتك يا ابو فاضل، اشتقنا لك. تشتاق لك العافيه يا طويل العمر. ها كيف كانت سفرتك؟ عسى انك بعت بضاعتك وربحت بيها. طال عمرك انا جايب لك معي علوم احسن من تجرتي كلها. خير، وايش هي علومك؟ ماجد نزل بحلال ويم واد الريح، والمسافه بينك وبينه اقرب من المسافه بينه وبين عربه. وايش يعني؟ يعني اذا انت حاب تحقق حلمك القديم هذا وقته. اوه سمعت منك هالحكي الكثير يا ابو فاضل. هذا غير عن كل المرات يا طويل العمر، غير عن كل المرات. انت حين ما تقتل ماجد ترمي نار الفتنه بين عروبه، والفتنه طال عمرك انظم من السلاح مثل ما يقولوا. صحيح، ومن هو اللي وده يشعل نارها؟ طال عمرك مذيب وجعان وعلى فراش الموت، وانت حين ما تقط راس ماجد يقوم كل واحد من وجوه العشيرة يطمع بالشيخ لحاله، وأولهم مجحم. ها؟ إي صحيح. طال عمرك طمعهم بالشيخة يرمي الخلاف بديرتهم ويشعل نار الفتنة بينهم. كلامك به روح يا أبو فاضل. هان عاد يجي دور حمود. كل واحد من وجوه العشيرة وده يرضى به امداق رب بعضهم. يا طويل العمر يا ابو نهاش هذه فرصة ولاحت لك، وترى عمرها ما تتعوض. زين يا ابو فاضل، الحق ماجد واذبحه، لكن قتله لزوم يتم بالسر والكتمان، ما اريد احد يدربيهم من ربعي. يا طويل العمر هذا يظل سر بيني وبينك ما حدا يعرف بيه ولا حتى حمود. اي نطلع من الصبح من العرب بحجة القنيس واخذ الرجال اللي اعتمد عليهم، اذبح ماجد وانكسر العرب، ولا من شاف ولا من دري. شلون شايفه؟ ما هي احسن؟ الحمد لله تحسنت كثير، الحروق نشفت من المي والشفا صار قريب بإذن الله. الفضل لله والدواء أبو كايد، هالدواء مثل البلسم. اسمعي
عندك قماشه نظيفه وناعمه؟ اي عندي. هاتيها نلفله اجرو حتى نحميها من التراب. قومي. واذا نساوي جهدنا ما نخسر ولا واحد من رجالنا. ما نخسر حدا باذن الله. هذا ماجد ورعيانه ناكلهم بلي ملح. ويجوز هم اللي ياكلوك. ول خمس رجال يهزمونا؟ ايه هذا مستحيل. لا تستهين بعدوك يا ابو فاضل. يجوز هذول الخمسه اللي انت مستصغرهم بعينك الواحد منهم يحارب قد عشر رجال، واللي يدافع عن حلاله يصير اشرس من المهاجم. على كل حال انت عقيدنا وانت صاحب الشور والامر. اي نغافلهم ونذبحهم على سهوه. زين بس ترى انا الي معك كلمتين يعني اذا سمحت لي. وشدك تقول يعني؟ ولا تواخذني بهالكلمة، لا تواخذني يا أبو نهاش. أنا تعبت كثير وللحين ما استفدت شي من تعبي. ما فهمت قصدك. قصدي أنا ما ودي كروتي منك أنت، ودي إياها من حلال ماجد. اسمع يا أبو فاضل، أنا ما أريد من حلال ماجد ولا شعره وحده. أنا ما ودي غير راس ماجد، وأريد نوفه وبس. تتهنى بيهم إن شاء الله، تتهنى بيهم. والحلال تاخذ نصه والنص الثاني تقاسموه ارجع لي. اتفقد الحلال والرعيان وارجع. اشفق على روحك يا ابو وضاح، الزوم ترتاح ساعة زمان. وده طلع الرعيان، انت ما تعرفي سوالفهم مثل ما نعرفها، يجوز يكونوا هسه مقيلين. خذ البارودة معك. لا ما احتاجها، خليها عندك. بامان الله. ريان ريما جيت طلع من بيته لما نفترق تهجم عليه انت والرجال وتجيبوا لي اياه مكتوف، سمعت؟ وانا وياك يا ابو فاضل نلف من الشعب هذا ونشوف شغلنا مع نوف. Thank you.
حتى لو رجعت. اقف اترس اترس علي. يلا دير بالك. وانا انتظر بهذه الساعة هذه. اعرف انك حقود يا سعفان، بس ما كنت ادري انك نذل وجبان بهالشكل. وطالما تعرف كل هالشي عني وليه ما خذيت احذرك؟ ولا شايف حالك يا ماجد؟ خاصة يا الردي. اقف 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 امنع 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 اقدر خلص يا سقيطه. هذه مراجلك يا سعفان؟ خمس رجال مسلحين على رجل بلا سلاح. اطلع قالوا شتفوه وجبلوا اياه هناك. ارمي عندك عندك ارمي علبت بالبلاد. ضيان. ايوه يا عمي طخه. استنى يا ضيان استنى استنى خلوا يطخه يا ابو فاضل. عن اذنك يا ابو نحاش عن اذنك انا ودي اطخه. بالعون انك عزيز علي اطلبك ما ينرد طخه. تسلم يا حسافه على المعروف اللي سويته معك يا ابو فاضل. نسيت يوم لبيتك بالبريه وطلعتك من الموت؟ لا بالله ما نسيت. نسيت يوم طلبت من الله يقدرك على رد معروفي معك؟ لا ما نسيت، والحين ودي ارد لك معروفك. هيك يكون رد المعروف يا ناكر الجميل. معروفك اللي سويته معي رجعت ووطيته برجليك يا ولد مليحه. انا يا ابو فاضل؟ اي هنت. انا ما انسى يوم انك حرشت ربعك ما يشتروا بضاعتي، سويتني قدامهم حرامي ونهاب، خربت بيتي، خليتني اطلع من عربك مصفقة لدين. يكفي يا ابو فاضل، يكفي من الكلام اللي ما له طعم، طخه.
طيحت. ايوه يا عمي حطيت العيل على ظهر الناقه بالخرج. حطيته يا عمي حطيته. اي انا ما شفت الراع الرابع وينه؟ هم ثلاث رعيان يا عمي. هبس بس اسمع يا ابو فاضل. خير نقسم فريقين، انت تاخذ جماعه وتلحقوا الحلال وتنهج به يم ديرتنا، وانا وتلا الجماعه نمشي وراكم ونحميكم. زين انا لاحق ربعي. اسمع يا ابو فاضل. خير ان صار عليكم خطر تخونا طلقتين بالهواء، وحتى اذا صار علينا خطر ننطيكم طلقتين بالهواء، هذا السر بيننا. تامر يا ابو نحاش. الله عليك. اقضب الخيل نوخل بعيدها. العواضب سلام تتشنوف. ماجد مات موته ترفع الراس، انذبح وهو يدافع عن كرامته وعن حلاله. ود اطمنك ولدك بعده بخير، حميته بنفسه من الموت لعيونك. هالحين افك رباطك وخليك تشوفيه، بس بشرط. شرطي انه ما يطلع صوتك طول الطريق، وتساوي كل شيء اقولك عليه. وان خالفت شرطي ترى اذبح ولدك قدام عيونك. فك رباطها. قومي معنا. اي قومي. خير الثرات راس ماجد، وخير المكاسب عيون نوف. يا هلا بنوف يا هلا. سعفان علامك علامك تصيحي.
انت ما تشفق ولا ترحم، قلبك من حجر. خلنا نشيل ولادي من الخرج وامشي بجنب فرسك. او شايف ودك تشيلي عظهرك وديك مربوطه؟ فك ايدي وخلنا نشيله، انا وين ودي انهزم عنك. خلوه بالخرج اريح له يا نوف. يختنق يختنق. لا ما يختنق، من انت سامعه صوته صرعني طول الطريق وهو يبكي. يبكي من الجوع، صار له من الصبح ما رضع. اعمل معروف لوجه الله وخلني ارضع. الحق عليك، عنادك ما ينفعك، ان ظليتي راكبه راسك ترى تخسري ولدك. يا شيم ما تخاف الله، مالك عرض تخاف عليه؟ طاوعينا بس وما تندمي. اذا انت ما تخاف الله انا خافه، وان كان عرضك رخيص عليك انا عرضي اغلى علي من حياتي. واغلى عليك من حياة ولدك؟ واغلى علي من حياة ولادي. زين، شاوري حالك وقولي لي. هات المياه يا عليال. هاك يا عمي. هنية، شوف للعيل مات ولا بعده. قاعد يموت يا عمي، خله يموت على مهله. لا تقعد يا عضيان، روح يمك وياك، ولا حد منكم يقربنا الا اذا ناديت عليكم. سمعت؟ اي يا طويل العمر سمعت. لا تنسى علقوا على الخيل. ها ودي أسألك يا سعفان. أنا الشيخ سعفان ونادول أبو نحاش. تامر يا أبو نحاش، تامر يا شيخ سعفان. أنت اللي تقولي هالحكي يا نوف؟ إي أنا يا طويل العمر. وكاد إنك تشاورتي حالك ورجع عقلك لراسك وشدش تسحلي. ليه ذبحت جوزي يا ابو نهاش؟ لانه سرقك مني. انت من حقي يا نوف، انت من حق ماجد. هذا انت انتقمت من جوزي، ليه ودك تعتدي على عرضي؟ ودي انتقم من مذيب. ابوك باقني يا نوف. وبعدك ناوي؟ اي ناوي، حتى غصب عنك. الغصب ما له لزوم يا ابو نهاش، انا تحت امرك. وايش قلتي يا نوف؟ اقول اخير ما تكون بالغصب خلها تكون برضاي. انا تحت امرك بس بشرط. كل طلباتك مقضيه، اطلبي وتمني. بالاول اطلع اولادي من الخرج ورضعه. انت تامري، تامري يا زينة النسوان.
رضعتي ولدك وتطمن بالك؟ الحين هدي قلبي وارتاح بالي. زين تعالي تعالي يا نوف، تعالي قعدي. ها يا هلا بنوف. تعالي يا نوف يا هلا يا هلا بزينة النسوان، يا هلا ومرحب. أريد أشرب فنجان القهوة من إيدك يا أبو نهاش. تبشري تبشري. تفضل يا عيون أبو نهاش. قهوة دايمة. صحة وهنا. طال عمرك خلينا نلحقها قبل ما تبعد عنا. ما يهمني، ما اريدكم تلحقوها، انا ودي ترجعون يم العربة، خير دمي ما يتصفى واموت. هسا عجيب الفرس يا عمي، هسا عجيب الفرس. بلعجل يا عظيم بلعجل.